السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. تعالوا بقى ان شاء الله النهارده نعمل مع بعض البسكوت اللي هو بالزبدة زي ما انتم شايفين كده بالقمع. مش هنحتاج بقى مكنة ولا اي حاجة، هنعمل القمع بسهولة زي ما انتم شايفين كده. يلا شوف هنعمل ايه مع بعض. اول حاجة بقى نقول على المقادير. اول حاجة انا معايا هنا كيلو و400 جرام من الدقيق. اهم حاجة يكون عندك ميزان عشان نقدر نوزن. ومعانا قالب زبدة، ومعايا هنا 8 بيضات، ومعايا هنا 400 جرام من السكر بودر، ومعايا هنا 100 جرام من النشا. النشا هنا هيخليه دايب معانا. ومعايا هنا كيس بيكنج باودر، وكمان كيس كاستر كده. كاستر هنا يخلي معانا البسكوتة لونها برتقاني كده. بدل ما تحط ريحة برتقان والكلام ده، لا بلاش برتقان خالص. ومعايا كمان كمان فانيليا. وانا مش هحتاج كده كوبايه اللبن دي كلها، هنحط بس حوالي ربع كوبايه من اللبن او نص كوبايه حسب ما نشوف العجينه معانا. قبل ده كله بقى هننخل الدقيق والنشا، واهم حاجه السكر البودر انخلوه. لو انتوا اشتريتوه من بره انخلوه حلو علشان ميبقاش فيه كلاكيع. اول حاجه بقى انا هعمل بقى ايه، هحط الزبده كده اهم حاجه في القالب بتاعي الطبق بتاعي، وهعمله بالمعلقه كده زي ما انتوا شايفين، واحط السكر علشان المضرب ما يعفرليش الدنيا. وبعد كده هضرب بقى بالمضرب. لو ما عندكيش مضرب اعملي المضرب اليدوي، بس المضرب الكهربائي بياخدش معانا وقت. زي ما انت شايفه كده بقى الكريمه معايا. هحط بقى البيض واحده واحده كده، بيضه بيضه، لحد ما اخلص كل البيض اللي معايا. ما تحطش البيض كله مره واحده عشان ما يخرصش مننا. واحط كده الفانيليا علشان ريحه الزفاره. هحط بقى ايه اهم حاجه السكر والزبده. اول حاجه هتضربوها لحد ما توصل الكريمي، وبعد كده هتلاقي كده تحطي بقى البيض واحده واحده. وبعد كده برضه هتدنك برضه تضربي زي ما انت شايفه كده. بعد ما تخلصي خالص هتحطي بقى ايه الدقيق، تنخليه مع النشا مع الكاستر مع بينك باودر، كل حاجه مع بعض. كل تحطي بقى على الزبده، وقلبي بايدك بالراحه، ما تعجنيش، قلبي بطرف صوابعك كده. وبعد كده تحطي بقى ربع كوبايه من اللبن، مش حطيت بس ربع كوبايه. على ما تجهزي بقى السيقان بتاعتك هتقرصي على طول بالقمع. تيجي كده القمع بتاع البسكوت هوريهولك دلوقتي. ده الشكل. فيه عندك القمع يبقى واسع وفيه ضيق. شوف الشكل اللي انت بتحبيه اعمليه. انا جبت اللي هو الضيق كده عشان يطلع لي الشكل البسكوتيه اللي زي الجاهزه، وكمان احسن من المكنه وما بتاخدش حاجه، ما بتاخدش وقت. طبعا المكنه لما بنعمل المكنه بيبقى الدقيق ازيد من المقدار ده. لو انت عايزه تعملي بالمكنه، لو بالمكنه بدل ما تحطي كيلو 400 جرام من الدقيق حطي 2 كيلو، وهيبقى معاكي في المكنه كويسه. لكن في القمع زي ما انت شايفه كده بتبقى اسهل من المكنه. وكمان البسكوتة بتبقى رفيعة عن المكنة. المكنة بتخلي البسكوتية بتبقى تخينة، اما القمع بيبقى خفيف خالص ورقيق. انا بقى خلاص كده عملت كده كام صاج كده، هوريكم بس كده. وبعد كده يا حبيب قلبي هدخله بقى على درجة حرارة 180، وهخلص برضو كل الكمية بنفس الطريقة وهرجع لكم. ادي حبيب قلبي كده دخلت كده الصينيه والصاج بتاعي اللي انا قرصته معاكم كده قدامكم. وده اصبح كده التسويه بتاعته بيبقى مش محمر قوي، بيبقى اللون ده ذهبي علشان ما يتحرقش منكم. عينكم عليه. ما بياخدش 10 دقايق في النار، ما بياخدش اي حاجه خالص عشان ده بالزبده. ما بياخدش وقت خالص، عامل زي البيدي فور. زي ما انتم شايفين كده يا حبيب قلبي دايب دوب وتحفه، طعمه حلو قوي، بيبقى خفيف. عايزين تعملوا بقى بالسمنه ان شاء الله هعملكوا تاني بسكوت بالسمنه ان شاء الله. اما ده بالزبده. خلاص كده يا حبيب قلبي، خلاص كده كل كميه بنفس الطريقه وسويتهم. وده اصبح الكيلو 400 جرام. طلع لي كميه حلوه قوي زي ما انت شايفه. تاكلوا بقى بشاي بلبن، بلبن تاكلوه بقى اي بالشاي بس براحتكم. بس عايزه اقول لكم بس طعمه وجماله تحفه تحفه، وكمان ناعم خالص. ما تسيبيش بقى البسكوت بتاعك كده خالص لحد ما ينشف منك، او يبقى وحش يعني قصدي، عشان ممكن يكرف منك او ممكن ياخد اي حاجه ترابايه. لا انا هجيب علبه زي ما انتم شايفين كده، هجيب علبه واحط حاجتك كده في قلب علبه وتقفلي عليها، بتبقى الحاجه نظيفه، مفيش ترابه تخش بقى ولا اي حاجه. هعبي بقى يا حبيب قلبي كده البسكوت بتاعي وهرجع لكم. انا عبيت كده يا حبيب قلبي زي ما انتم شايفين كده العلبه بتاعتي اهيت وقفلتها. وخلاص كده هشيلها بقى، وان شاء الله هنعمل مع بعض البسكوت بالسمنه. ولو عجبكم بقى يا حبيب قلبي البسكوت بتاعي، ما تنسوش تشتركوا في القناه وفعلوا الجرس علشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.